اليوم قررت نشارككم واش اكتشفت مؤخرا. شفت وحدة تقول بلي زيت جوز الهند ينحي الميك اب افضل من اي مزيل ميك اب، فانا اليوم قررت ندير تحدي بين مزيل الميك اب كادونس وزيت جوز الهند ونشوفوا وين هو اللي افضل. حطيت اساسيات الميك اب، كريم اساس و blush كريمي وظلال عيون وروج. خلينا نبداو بكادونس اللي السعة تاعو 200 ملي وسعره 20,000. مسحة واحدة تنحى كل شيء، بزاف بزاف هايل، mais عنده مشكلة واحدة برك وهو بزاف يحرق في العينين، انا ما قدرتش نستحمله على عينيا. ودوك خلينا نجربو زيت جوز الهند اللي السعة تاعو 120 ملي وسعره 50,000 ولا اكثر من 50,000 بشوية، مانيش عاقلة مليح. المهم ذوبت شوية من زيت جوز الهند في يديا وبديت نمشي فيه على الميك اب، بزاف بزاف هايل، تمتم ذاب الميك اب وقدرت نمسحه بكل سهولة. والحاجة اللي عجبتني اكثر انه ما يحرقش في العينين، ومن فوق هذا ينحي لك الماسكارا بكل سهولة. وتاني زعما كان تكوني في الليل بزاف بزاف تعبانة ومش قادرة تغسلي وجهك بالغسول، تقدري تنحي به فقط، منها ينحي لك الميك اب ومنها يرطب لك بشرتك. تقييمي ليه 8 من 10، نحيت له 2 نقاط parce que ثقيل شوية ويقدر يسد لك المسام ولا ينوض لك حبوب اذا كثرتي منه ولا استعملتيه بطريقة خاطئه. انا مايا، وفكره الحساب انني نجرب منتجات ووصفات مختلفة ونشارككم النتيجة مع الصور قبل وبعد. ابونيني لو كنتي مهتمة.